اكبر كنيسة في العالم غدا تولي اكبر مسجد في العالم. قصة ايا صوفيا غتصدمك. ايا صوفيا تبنت على اساس كنيسة وكانت اكبر كنيسة في العالم لمدة 1000 سنه. وايا صوفيا هي كلمة تركيه والمعنى ديالها هي الحكمة المقدسه. التاسيس ديالو كان في 537 ميلاديه، اللي بناه الامبراطور جيستيان البيزنطي. جا الفتح العثماني سنة 1453، ادخل السلطان احمد الى القسطنطينيه، يعني اسطنبول ديال دابا. رجع اكبر كنيسة في العالم اللي كان العمر ديالها 900 سنة لاكبر مسجد ايا صوفيا في العالم. اخوان، بغينا ندخلوا نوريكم ايا صوفيا كي دايره، ولكن ضربوا لي على الصف اللي كاين. هادشي مع هاد الصف كامل باش تدخل الايا صوفيا. ما يمكنش على زحام كاين، ما يمكنش. مات السلطان احمد، جا عهد مصطفى كمال اتاتورك مؤسس الجمهورية التركية ديال دابا. قال لك اسيدي، هاد المسجد اللي كان كنيسة انا غنرجعو متحف، ما يهربوش لك. وجات الحكومة التركية سنة 2020، قال لك اسيدي غادي نعلنوا على ايا صوفيا مسجد ومتحف، يعني المسلمين غادي يصليوا والكفار غيتصوروا فيه. ناري تصورت فيه، ناري محسوب على الكفار. غنحط تصويره، ديروا like، ديروا like.